اهلا وسهلا، مرحبا بالناس الكل. اليوم عنا recette بنينة بنينة بنينة، باللي نقولكم بنينة وشوية. فماش تونسي ما يحبهاش، وما فماش انسان في الدنيا هذه يجربها وما يحصلش. روز جربي، روز زمني تونسي، وهذه طريقتي باش نوريه لكم توا كيفاش نطيبو. اول حاجة خذيت 400 غرام روز، غسلته استقطرته بالباء وحطيته في الشقاله متاعنا. خذيت 150 غرام حمص منفخ، 400 غرام لحم مفروم علوش، نجم تعمل بقري، ربطه معدنوس، 400 غرام كبده علوش، ربطه سلق، كان عندك نجم تحط سبنيخ، شوية زيت زيتونه، كعبه جزر سفناريا، كعبه بصل وشطر، راس الثوم، زوز مغارف كبار نعناع شايح، وخذينا الفاح متاعنا، عندنا مغرفه وشطر كبيرة بابريكا، مغرفه وشطر كركم، مغرفه وشطر ملح، مغرفه كبيرة فلفل اكحل، مغرفه تابل وكرويه، ومغرفه هروس، وعندنا مغرفتين كبار طماطم معجونه. نبداو توا نحطوا الخليط مع بعضنا. حطينا الروز في شقاله، نجي نحط فوقه الحمص المنفخ، نكمل نزيد البصل متاعنا، نحطو الكل راهو البصل يذوب. حطينا المعدنوس، زدنا السلق، كان ما عندكش تحط سبناخ، نحركوه شوية باش نقصوا ال volume على الشقاله. نزيدو نكملوا اللحم المفروم متاعنا، اللي ما يحبش العلوش ينجم يحط البقري، تنجم حتى بالدجاج. زدنا الجزر، خلطناه الكل مع بعضه، سامحوني. كملنا حطينا ال tomate concentrée، زدنا النعناع الشايح والثوم اللي باش يزيدوا بنها على بنا، ونحطوا الفاح نتاعنا الكل، ونكملوا نحطوا مقدار نتاع كاس زيت زيتونه، ونبداو نخلطوا كل شيء مع بعضه ونحطوهم في الكسكاس يفوروا. شوفوا الطريقة نتاع الكسكاس، حطيت مغرفه وفرشيته باش البخار يخرج والروز يبدا مرتاح في التفوير نتاعو. هذه طريقة زمنية كانوا يعملوها الجرابة. خلي الروز نتاعي يفور شطر التفويرة ونهبطو نحطو في الشقالة، نحلو شوية بالمغرفة نتاعي باش ما يتلصقش كل في بعضه، ونهز الماء اللي محطوط في المقفول اللي هابط فيها كالفاح، ونسقي الروز 3-4 مغارف لوش، نحركهم بالباهي ونخليه شوية يشربك الماء نتاعو ويرجع ليها كالفاح. ومن بعد نبدا نرجع الروز في وسط الكسكاس، ونعملوا الطريقة هذه مرتين على الاقل، مرة في نص التيب ومرة قبل ما تيب. ومن بعد هكا كملنا الروز متاعنا. طريقه سهلة برشا وبنينه برشا، ونجموا ننفعوا بها صغيراتنا باش ينجموا ياكلوا الخضرة اللي فيه الكل. وصحة وبالشفاء للناس اللي باش تجربها، وما تنساوش تعاونوني بال partage وابعثوا لاصحابكم باش تشجعوني كل مرة نهبط recette جديدة.